لا تعالوا فرجيكم المتحف السوري، لكم أحلى. هون عنا كل المحافظات، الحسكة، آدم ويزن، الرقة، حلب، إدلب، حما، حمص، اللاذقية، وطرطوس، ودمشق، والقنيطرة، والسويدة، ودرعا. مهد الحضارات. شوفولي ما أحلى هالمكان. حرجع لكم story تانية دقيقة. هيك شايفين ما أحلى، كتير حلو. هي العملة القديمة. كتير حلو هالمكان، حبيت. شوفوا كل بلد بشو بتشتهر. حلب بقلعة حلب، جبل الزاوية بإدلب، النواعير حما، قلعة الحصن. يعني جيبوا أولادكم اللي ما بيعرفوا بيتثقفوا.